ثكلتك أمك يا رئيس فرنسا، ما أنت إلا شزر نعل فخسى، في وجهك الخزي المشع قباحة، متلهف من كل نعل دعسة. يا أيها الملعون، حسبك أنك المثلي جنسيا وزوج الفطسة، لك زوجة دلت عليك بقبحها، هي لعنة لك دائما لن تنسى. أما رسولي لست منه بنائل، يا نملة دبت بأرض يبسى، هذا رسول الله سيد خلقه، من ثبت الخلق العظيم وأرسى، هو سيد الكونين مفتاح الهدى، بدرا عظيما بالضياء تكسى، هو قدوة للعالمين وقائد كل بأخلاق النبي تأسى. واليوم محفله ويوم طلوعه، سنقيم من هول السعادة عرسا، رؤساؤنا لن تلق منهم سبة، فنفوسهم في العار مثلك غطسا. أما الشعوب هي العواصف فانتظر، حتى لا يقوى عودهم وليقسى، ويجيء من خلف الصموت مقاتل مر عنيف يستحيل اللمس. فوربنا أنا بيوم عائدون، لنجعل الأفواه منكم خرسا، والمسلمون اليوم أدعوهم معي، حتى نقاطع منتجات فرنسا، حتى نقاطع منتجات فرنسا.